النهارده مميز جدا. هنعمل القرنبيط بطريقه سهله وبسيطه وموفره من غير زيت كتير، ولو مش بتحب القرنبيط هتعشقيه بعد الطريقه دي. وهنشوف شكله. شايفين ما شاء الله شكله، ما شاء الله شكل القرنبيط. ودلوقتي عشان اعمل القرنبيط حطيت حله على النار وحطيت نصها ميه، وهضيف للميه معلقه كبيره من الملح ونص معلقه من الكمون، واغطي عليها واسيب الميه تغلي. وهنا معايا القرنبيط قطعته وردات كده، وحطيت عليه ميه وحطيت عليه معلقتين من الخل، واسيبه فيه 5 دقايق كده لحد ما الميه تغلي. وهنا معانا الميه اللي فيها الملح والكمون على النار غليت، ومعانا هنا القرنبيط شلته من الميه اللي فيها خل وشطفته وصفيته. هنزل بيه في الميه اللي بتغلي. بسم الله. ودلوقتي انا حطيت القرنبيط، هسيبه لحد ما يستوي ونرجع نشوفه مع بعض ان شاء الله. وهنا كده القرنبيط معانا استوى. تعرفي ازاي ان هو استوى؟ بسم الله الرحمن الرحيم. لما تطلعي القرنبيطه كده وتتكي عليها من الجزء ده كده، هو استوى معانا بالشكل ده. هنطلعه في مصفى. هنا كده بعد ما طلعت القرنبيط هاخده احطه تحت الماء عشان اشطفه من ميه السليق وعشان يوقف عمليه التسويه. ودلوقتي معايا القرنبيط بفصصه بالشكل ده. هنفصصه كله بالشكل ده ونرجع نشوف مع بعض ان شاء الله. وكده خلاص بعد ما خلصت القرنبيط هجهز دلوقتي الخلطه. اول حاجه معايا في الخلطه 3 بيضات. بسم الله الرحمن الرحيم. لو انت عامله كميه قرنبيط اقل من كده تقللي البيض، لو انت حابه تزودي هتزودي. معايا حبايتين من الطماطم بشراهم وشايله القشر، ومعايا حزمه من البقدونس وعود من الشبت. الشبت عود بس واحد صغير. ومعايا فص واحد من الثوم مهروس. ومعايا كوبايتين من الحليب. حطيت كوبايه ودي الكوبايه التانيه، وممكن تخليها كوبايه من الحليب وكوبايه من الميه. وطبعا كميه الحليب على حسب كميه القرنبيط اللي عندك. يعني معايا البهارات معلقه كبيره من الكمون والكزبره والبابريكا وربع معلقه صغيره من الفلفل الاسود، وهنخلطهم كلهم مع بعض. واضيف معلقه من الخل عشان البيض، واضيف 3 معالق كبار من الزيت. كل الزيت اللي هنستعمله في الوصفه دي 3 معالق بس، عكس طبعا لو انت هتعملي مقلي بياخد معاكي زيت كتير. واضيف معايا دلوقتي الدقيق، والدقيق ملهوش مقدار. الدقيق انت بتحطي وبتخلطيه وتشوفي كده لسه محتاجه ولا لا. القوام بيبقى معاكي ولو سايل قوي ولو تقيل قوي. هنشوف مع بعض القوام بيبقى ازاي دلوقتي. ودي كده القوام اللي معايا المظبوط، ولا سايل قوي ولا تقيل قوي. عشان من ربع معلقه صغيره من الكربوناتو. الكربوناتو دول موجود عند اي عطار، ولو مش موجود عندك هتستعملي معلقه صغيره من البيكنج. وهنضيف الملح. وكده خلاص خلطه القرنبيط بقت جاهزه معانا. ومعانا هنا القرنبيط، بس هجيب بوله كبيره احط فيها. وهنخلط كده القرنبيط مع الخلطه كويس. ودلوقتي بعد ما خلصت القرنبيط معايا الصواني، همسحها مسحه كده من الزيت او ممكن من السمنه. كده بعد ما مسحت الصينيه مسحه من الزيت هضيف خلطه القرنبيط. وكده خلاص بعد ما خلصت القرنبيط هدخله الفرن على فرن متسخن على درجه حراره 180. ياخد معايا حوالي نص ساعه في الفرن. نرجع نشوف مع بعض ان شاء الله. وهنا معايا القرنبيط بعد ما طلع من الفرن. شايفين ما شاء الله شكله، ما شاء الله شكلها من تحت واللون من فوق. شايفين ما شاء الله. وممكن طبعا ترقق. وكده خلاص وصفتنا النهارده تبقى جاهزه. وعملت معاها الطاجن. لو عجبكم وصفتنا النهارده اعملوا لنا متابعه وشير عشان يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.